بسم بسم الله الله الرحمن الرحيم. يا عزيز يا جبار، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا حكيم يا قديم، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا بديع يا رفيع، لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا منيع يا سميع، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا معيد يا مبيد، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا مفيد يا مدبر، لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا بعيد يا قريب، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا هادي يا بادي، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا حنان يا منان، لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا جليل يا جميل، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا وكيل يا كفيل، لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا مقيل يا منيل، لا إله إلا أنت الغني الحميد. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله، له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله، ولا حول ولا قوة إلا بالله. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم. غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن
المهيمن العزيز الجبار المتكبر. سبحان الله عما يشركون. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا. اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك. ماضيا في حكمك عدل في قضاء. أسألك بكل اسم ولك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك. أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. يا عزيز يا جبار لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا حكيم يا قديم لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا بديع يا رفيع لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا منيع يا سميع لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا معيد يا مبيد لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا مفيد يا مدبر لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا بعيد يا قريب لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا هادي يا بادي لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا حنان يا منان لا إله إلا أنت الغني الحميد. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. لا إله إلا أنت الغفور الشكور. يا جليل يا جميل لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا وكيل يا كفيل لا إله إلا أنت الغني الحميد. يا مقيل يا منيل لا إله إلا أنت الغني الحميد. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. رب أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين. لا إله إلا الله والله أكبر. لا إله إلا الله وحده لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله له الملك وله الحمد. لا إله إلا الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
سبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا اللهم إني عبدك وابن عبدك وابن أمتك ناصيتي بيدك ماضيا في حكمك عدل في قضاء أسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك.